ارجع بعدين قدم كذا. خلاص والله ما يحتاج اشرح. السلام عليكم. اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map low gravity او بدون جاذبية، واليوم معي دحوم. يا هلا دحوم. هلا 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 والله. طبعا اشغلتكم، okay اشغلتكم، بس اللي يبغى يحط كود يحطه. okay VSL مع السلامة. خلونا نبدا. ال map عبارة عن بدون جاذبية، 50 level كذا. لو تلاحظون كيف تنط، النط يكون بدون اي جاذبية، كانك في الفضاء. ال map حق الفضاء اللي اتذكر رفعته ذاك، هذا زي فكرته، لكن يعني ما اعطاك ثيم حق الفضاء او شيء زي كذا. الحين بدينا لنا وهذا اطول بعد 50 level. اوه صح نسيت 50 level. شوفوني ودي. اوه بابا بابا حلو easy. اوه بابا اصلا ما طلعته. مفتوح الباب، فاتح لك اياه ولا كان صعبت عليك شوي؟ كان ما حد يبغى يطيح. ها okay والله كان ال map يعني سهل شوي. الى الحين easy. يمكن هو يصعب حبه حبه. هذه كذا okay. انا ما ادري ايش ولا شوف الباب اللي قدام. افتح يستلم. الله والله ما في الا double jitter click، مو double jitter. ها هلو ابي ديم ديم. والله ما ادري ايش قاعد يصير انت. والله ديم خلصت 10 ليفلات. والله سريع سريع يا حبيبي. ها والله اني حسيت بموت. اوف والله زيك. okay حلو. والله يا سلام انت اسطورة. هذا لا ما يبواصل. الله والله ما توقعت اقصد. okay هذه عيد. لو لو جبته. ايه والله كل شيء تحس انك بتطيح قسم بالله. على الطرف. ها؟ okay. ايه ساتر. تذبحك ولا ايش؟ تذبحك ولا ايش؟ okay والله خلصت على طول. okay هذا تعرف النيون ذيك اللفة بس سهلة. هنا مع جاذبية. okay شو شو okay هلا بي. يمين بالله يا اخي ال map كذا سهل ممتع ممتع. اول موت. okay شال مني هذا speed حلو. لا والله يا شباب اني ضغطت S يعني مخ ما فيه. انت اول موت اصلا اودي. ها W لين ايوه صح. بس تمشي كذا. yep تمشي. لاحظ الفخاخ اللي فوق ما ادري ايش وضعها. okay عشان لا تنقز فهمت؟ اها عشان ما اغش يعني. yep. يا ساتر يا ساتر. والله سويتها سلو. اي عشان فتحت الباب انا انحشرت. مسكر عليك الباب. حيروح الثلج. هاي فيك الرقصة. okay لا لا لا. طيب الحين كيف؟ طيب كذا روح انت بعدها. حتى بضربه من على الطرف. ها؟ لا سلوم نط الحين. والله انك اخذت الثلج مني. الله دحوم easy. لا شلون دخلت انت من الباب؟ ما ادري. تنقز بدري مرة صح؟ ها؟ والله ما ادري. نسيت كيف وزنية الباب. نسيت. okay اللي بعده شلون؟ حلو حلو. يا ربي اوصل لي. حلو. تجي دحوم قاعد هاي طاير تقول شلون؟ كيف متى رقصت انت؟ والله نقزه عادية حتى فتحت الباب مع okay. انا قاعد بدري. ليه ليه ليه؟ okay ترى هذه توني ميت فيها. وخر وخر وخر. توني ميت فيها. اوف. ها؟ بلكتني طيب. ما بلكتك ما جيتك كذا. والله كنت وراك على طول انا. طيب هذا شلون؟ لازم على الطرف يعني. حلو. okay سهلة ذي. اللي بعدها بسرعة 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 بعد ما انت هوشت. بسرعة. سويت ها؟ يقول بس ضغط W. ايش قاعد يصير؟ يقول ضغط. لا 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 روح روح انت روح. لا المفروض انك تدز هي. والله شكله من بواصلين دحوم. ما ايش تسوي؟ اوه باقي باقي. okay easy lose. لا والله لا لا قدفني. لا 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 جلس لهم easy انا خلصنا. ذمتك واضح انك غاش. واضح والله خلصنا. ايش الغش؟ اتحداك ما غشيت دحوم اتحداك. المشي على الجدران يعتبر غش؟ بالله عليك. الله يا اخي بليزك يا شيخ. يا اخي في غلط يا اخي. والله في قلت شباب هذا ما. شوف، اتحداك تسويها انت بدون ما تغش. اسويها بدون ما اغش. ركز ركز، بارك الله فيك. سؤال، هو قال لا تغش، قال سوي ال map، خلاص. بالله عليك يا عيال، وش سالفة ذي البلوكك؟ ما يمديك تنط زي الناس، شوف كيف. ها يمكن اغش يعني، بحاول لين خلاص اللي ما اقدر. انت قصدك اول شيء فخاخ، بعدين نروح عند ال bouncer ونقز على فوق ونروح الجدار. ايوه ضبطت بدون غش، ضبطت بدون غش. اقسم بالله بدون غش. اهم شيء النية. يا عيال يا عيال، طعم صدمة. وش ذا؟ وين؟ اصلا ما اخذت ترى ذا checkpoint. انا اخذتها. وشلون صدفت ذي؟ ابي اعرف. اقسم بالله العظيم كذب. اصبر، jump as you hit the boss. ها؟ انقز انقز فيك. المشكلة اقراها ما اسوي. والله غبي. عليني. اصبر والله ضبط. ايوه. اخ اخ اخ. اوه. هذا متى يطلع؟ ما يطلع، انقز انقز على فوق بدون. okay. وي وي، لا تنط. لا نقص بدري، نقص بدري. I believe I can fly. وش ذا؟ ايوه والله طعم بالحركة الجامدة، والله جامدة. هلا بي، غصب اروح هناك. هذا وين ودينا؟ ول ايه okay. انت شلون نزلت تحت؟ انا ما نزلني. والله نزلني من نفسه انا. تكفى وصلني. الله، لا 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 لا، انا صح. سوي انك تغش يرشد كل الطريق. لا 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 لا، بس النية طيحتني. افضل. وش صار هنا؟ وش صار؟ وش صار؟ بس مع السلامة. لا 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 لا، ما ترجعنا لورا. طيب تكفى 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 تكفى. الله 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 الله. لا والله ما نطيت. يا عيال يا عيال، يقرأ من صدف. والله صدف 1000. اوف اوف. okay theme جديد. نفس حركتك. قاعد اقول ما نطيت انا. نفس مهارتي. ما نقدر نطق بعض. ايش الغش؟ للاسف للاسف. بدري. لا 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 والله وقفت. احسن احسن الرؤيا. لا روح روح. ايه ايه ما تسمم. ايه وين رايح انا؟ انا تسممت. في يمين زيك راح تسيده. okay هنا checkpoint. يا عيال قاعد الحقه. easy. هذه والله بيوصلني ذا. لا لا مشيت مشيت عادي. okay والله معليش. ايه لا تكفى وصلني. الله اكبر. ها عندي معرج. عديك بعد. امزح. لا لا ما اخذت ال checkpoint. اصبر. checkpoint اصلا ما في الا والله فيه. easy سلوم. ارجع بعدين نقدم كذا. والله صراحة ما احتاج اشرح. هذا كان المقطع ذاك اللي انصفق علينا بالبيضه. مشكلة مع بعض. والله في فخ داخل اسف. طيب امشي وخر يمين يسار. هي هي هي. بس ما يطيح على ورا. ما يشتغل اصلا، ما يشتغل. طيب نروح. ما يشتغل. دفت مع بعض. ياخذ كل السم جاني، كل السم جاني، كل السم. ما شفتها. كل السم جاني. دقيت break. مرة تنقز مبكر، مرة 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 مرة. عندك ضغط ال start بس ما راح توصل. لا ضغطت ال start ما توصل. والله وصلت. Okay، this level counts. يقول هذا ال level محسوب كنا ليفلين. حلو. ها، هلو هبي، يقلع ام المتعة يا شيخ، والله متعه. لا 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 لا، هلا بالسرعه، هلا بالتسارع. ايه، ايش صار؟ لا لا، ها، ايش صار؟ ايش صار؟ مع السلامة. ايش قاعد يصير؟ ايش قاعد تصير؟ احنا وين وانا وين وانت فين؟ لا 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 لا. إيه، ترجع طيحني. يا قلتش. وش صار؟ يا ساتر يا حبيبي، والله لفيني ال map، طلعني برا ال map يا حبيبي. وين رايحين؟ تكفى، لا تكفى. لا، وين اروح؟ لا، روح فوق سلوم. عيال، ما والله ال level طويل ذا. والله مرة طويل. تكفى وصلني. حلو، تكفى وصلني. الله، ها. سلوم، ما تنقز ابد صح؟ بس تمشي، هو يرقيك صح؟ هذيك. yep. Sub to في سلوم and دحوم، sub to دحوم، sub to في سلوم، exit sneak peeky، other players must. خلص ولا ما خلص؟ ايش في؟ اما بطيء. لا، هذا يقول لك sneak peek من الاعمال الجايه. find a key، enter. هذا لقيت هنا فخ. الله ياخذ ابليسك. يا حبيبي، ايش فيه؟ ما فتح. Okay، فتح. قلت لك. وش، ما في شيء هناك؟ sub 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 sub. sub sub، لا تسب. sub. ان شاء الله make part 2. ان شاء الله make، ايش تقول انت؟ ان شاء الله make part 2. sub to me، sub to me. شباب، اذا تبون تشتركون عند اختاروا انتم عاد بكيفكم. عموما، بس هيك المقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. ال map مرة رهيب لدرجة انه اذا كذا فكر انك تروح هذا المكان، فجاة ينزلك تحت ويوديك مع مكان ثاني مختلف تماما، ففكرته رهيبة مره، ما توقعت زي كذا صراحه. بس هاي كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم. لا تنسون زر ال like، code shop لا تنسون في اسئلة اذا تبون تحطون. يعطيكم العافيه، واشتركوا في القناه، خلونا نوصل 500,000 قبل ما تنتهي 2019، باقي اقل من 3 شهور. فيعطيكم العافية على كل شيء، قناة دحوم في ال description. اشوفكم على خير، سلام.